عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير، غبت عليكم كتير قوي، بس راجعه لكم بقى بحاجة ايه نعوض بيها اللي فات كله. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهارده يعني حاجة كده قمر، تنفع عيدية عيد الام. سيبكم بقى من الشيلان، لا خلينا نعمل بقى الكارديجان القمر ده لعيد الام، تحفة. لوني بقى وظبطي نفسك، او عايزة برضو تعمليه ليك انت للعيد، حاجة تحفة برضو. ممكن تعمليه صيفي وممكن شتوي، مناسب على فكرة، صيفي وشتوي جميل جدا. استهلاك الخيط فيه بسيط جدا بالنسبة للمقاس، زي ما انتم شايفين ما شاء الله مقاس كبير، يعني يعتبر اوفر سايز، يلبس من سمول لغاية 4 اكس تقريبا. ولو حابه تزودي عن كده كمان هقول لك في الفيديو تزودي ازاي. يعني ما شاء الله حاجه شيك وسهله وسريعه وبسيطه، وزي ما احنا شايفين كده ما شاء الله منتهى الجمال. حابه الاول اقول لكم شويه تفاصيل كده عن المقاس وعن كميه الخيط المستخدمه في الكارديجان ده. نقيس مع بعض كده الاول المقاس اهو، من اول الكتف لغايه الطرف اهو. ده المقاس بتاعه 96 سنتي، طول الكارديجان 96 سنتي. طب الوسع بقى بسم الله ما شاء الله، شايفين وهو مقفول على بعضه بالشكل ده. هنقيس، حتى شوفوا في الصوره بتاعت البنوته، الصوره اللي طالعه قدامكم دي، شايفين ازاي قافل قدام من قدام على بعضه، وهي ضمه ايديها لقدام، وكمان مكشكش، يعني مش مجرد ان هو قافل بس، لا كمان مكشكش. بسم الله ما شاء الله، يعني فعلا واسع، يلبس جامد، يلبس اي مقاس اهو. نقيس مع بعض كده، اعدله بس اهو. ده المقاس وهو اتنين مع بعض 68 سنتي، يعني بسم الله ما شاء الله وسع فظيع. اضرب ال 68 بقى في اتنين هيديلك الاتساع بتاعه وهو مقفول. يعني سيبك من انه هيبقى مفتوح، يعني لو ضيق شويه عادي الفتحه هتداري الضيق، لا هو بسم الله ما شاء الله هو مقفول، يلبس اكبر مقاس بسم الله ما شاء الله. بالنسبه لكميه الخيط اللي استخدمتها فيه ده، اخد معايا 800 جرام برنسس سوفتي، وهوري لكم الشله دلوقتي شكلها ورقم اللون بتاعها وكل حاجه، لو حابين تجيبوا نفس الدرجه اللي انا جبتها واشتغلت بيها دي. بس كده، ده بالنسبه للمقاس وكميه الخيط. والابره المستخدمه ابره 4 على فكره، هوريها لكم برضو في الفيديو جوه. بس كده، عايزه بقى ايه؟ تشجعوني وترجعوني. ايوه كده، شجعوني ورجعوني، لان انا بجر نفسي فعلا للشغل. بقالي فتره طويله مش عارفه اشتغل خالص بصراحه. يمكن انتوا بقى لايكاتكم بقى وكلامكم الجميل في التعليقات يشجعني ويرجعني. بس عشان ما اطولش عليكم، يلا ندخل بقى على طول في الطريقه ونشوف هنعمل ايه، ونقول بسم الله. هستخدم خيط برنسس سوفتي اهو، اللون بتاعه رقمه 223 زي ما احنا شايفين كده. ودي البيانات بتاعته، الشلة بتكون 100 جرام، بيكون فيها 250 متر، وهو خيط ناعم وجميل جدا. وانا هستخدم معاه ابرة رقم 4 اهي. يلا نبدأ بقى على طول ونقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه. ان احنا هنبتدي نشتغل الحتة اللي انتم شايفينها على الشاشة قدامكم دلوقتي، اللي هي اللي بتكون الطرف من تحت، اللي هو القنار من ناحية الظهر. هنشتغل الظهر الاول وبعدين الجوانب الامامية، واضح؟ فالمفروض ان احنا نعمل الحتة اللي هي عاملة زي الاستك دي من تحت خالص. فهنعمل عقدة البداية بالشكل ده كده، او باي طريقة تحبيها اهو. وهبتدي اعمل سلاسل بعرض القنار اللي انا عايزاه من تحت، اللي هو الاستك ده، زي ما قلت لكم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. عملت كده 15 سلسلة، دول بالنسبة لي كفاية. هرتفع سلسلة وهبتدي اعمل اول سطر بغرزة الحشو. هدخل كده بقى سلسلة الارتفاع ماليش دعوة بيها، بروح على السلسلة اللي وراها اللي هي كانت رقم 15، ادخل فيها كده واسحب الخيط واخرجه واعمل اول غرزة حشو. اروح على اللي وراها اهو، بدخل هنا اسحب الخيط واخرجه، بقى كده معايا لفتين على الابرة، اسحب الخيط واخرجه من اللفتين، واكمل بالشكل ده لنهاية السطر بغرزة الحشو.
دي اخر غرزة معايا اهي، بعملها بغرزة الحشو اهي كمان. وبعدين برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي، وابتدي اشتغل في كل غرزة حشو من دول غرزة حشو بس في اللفة الخلفية، يعني بدخل على اللفة دي بس. شايفين ازاي؟ مش تحت الغرزة كلها كده، لا، بدخل تحت لفة واحدة بس كده، واسحب الخيط واخرجه، واعمل اول غرزة حشو في اللفة الخلفية. دي اللي بعدها، وهكرر بالشكل ده لنهاية السطر. دي اخر غرزة معانا في السطر اهي. الغرزة الاخيرة دي هعملها حشو، يعني هدخل تحت اللفتين الاتنين بالشكل ده عشان يبقى الطرف شكله متماسك وحلو. يبقى اخر غرزة بس في السطر بعملها بغرزة الحشو، وده كل مرة في الناحية دي وفي الناحية دي. واضح كده؟ دلوقتي هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي اهو، وهبتدي اشتغل برضو سلسلة الارتفاع ماليش دعوة بيها. هاجي على اللفة الخلفية دي وادخل كده واعمل اول غرزة حشو في اللفة الخلفية، وهكرر بالشكل ده لغاية ما اجيب عرض الكنار اللي انا عايزاه من تحت، اللي هو النص بالظبط. تمام. فانا هعمل بالنسبة لي هعمل 90 سطر بغرزة الحشو في اللفة الخلفية بالطريقة دي زي ما انتم شايفين كده، وارجع لكم. خلصت كده، عملت زي ما قلت لكم 90 سطر بغرزة الحشو في اللفة الخلفية، وده شكلهم معايا. هقيسهم معاكم علشان نشوف المقاس. المقاس معايا 54 سنتي. طبعا ده زي ما قلت لكم يلبس من سمول لغاية 3 اكس ال. تمام. فلو عايزه تزودي عن كده هتزودي في عدد السطور دي كمان. مثلا لو عايزه تخليه بقى يلبس ل 5 اكس و 6 اكس واللي هي الاوفر سايز، يعني هتعوزي تزودي كمان يعني تقريبا كده 20 سطر او 30 سطر علشان تبقي ايه شغاله مرتاحه على الاخر. هو عموما المقاس ده لسه هيوسع معانا، لان ده بيكون زي استك كده من تحت، بيكون لامم شويه، فلسه المقاس هيوسع معانا في الغرز اللي هي الاساسيه بقى بتاعت ايه الجاكيت او الكارديجان. فدلوقتي هنبتدي نشتغل بقى في الغرزة الأساسية بتاعة الكارديجان من تحت. هعمل ايه؟ هرتفع 1 2 3، 3 سلاسل بالشكل ده كده. هاجي فوق الحتة اللي هي اللي طالعة في النص دي، العالية اللي في النص دي، هاخد لفة معاها الإبرة وادخل فوقها كده واعمل عمود بلفة اهو بالشكل ده، مسافة سلسلة، في نفس المكان انزل تاني واعمل عمود بلفة بالشكل ده كده. واضح؟ اخد لفه معاها للابره واروح فوق الحته اللي بعدها، يعني انا بشتغل قصاد الخطوط اللي هي البارزه اللي فوق قدامي دي. اخد لفه معاها الابره وادخل فوقها هنا كده واعمل عمود بلفه، مسافه سلسله، في نفس المكان انزل تاني واعمل كمان عمود بلفه اهو. تاني اخد لفه معاها الابره واروح على الغرزه اللي وراها واعمل عمود بلفه، مسافه سلسله، كمان عمود بلفه. شايفين ازاي؟ اهو. هكرر بنفس الشكل ده لغاية نهاية السطر هنا وهرجع لكم. وصلت كده لنهاية السطر بغرزة الفي اهي. دي اخر غرزة معايا، حبيت ان انا اعملها معاكم. هاخد لفة معايا على الابرة وادخل فوق اخر ارتفاع معايا اهو، الحتة العالية اللي هي بين السطرين اهو، اعمل فوقها كمان غرزة في بالشكل ده كده اهو. شايفين ازاي؟ وبعدين هاخد لفة معايا على الابرة وانزل هنا فوق الطرف ده واعمل عمود بلف. شايفين ازاي؟ بالشكل ده كده. وكده السطر ده خلص. هرتفع بقى 3 سلاسل اهو، وهلف الشغل بتاعي وهبتدي اشتغل فوق كل غرزة في من دول غرزة في في قلبها. ازاي؟ اخد لفة معايا الابرة وادخل كده بين العمودين في النص هنا على الفراغ اللي هو المكون من سلسلة ده، واعمل عمود بلفة، مسافة سلسلة، وفي نفس المكان انزل واعمل كمان عمود بلف اهو بالشكل ده كده.
اخد لفة مع الابرة تاني واروح على الفراغ اللي وراها اللي بين العمودين هنا كده، وادخل واعمل عمود بلفة، مسافة سلسلة، عمود بلفة، الغرزة اللي وراها، واكمل بنفس الشكل ده لنهاية السطر وهرجع لكم. وصلت كده لاخر السطر، ودي اخر غرزة في هنعملها مع بعض اهي. اهو عمود، مسافة سلسلة، نفس المكان انزل واعمل كمان عمود. فوق السلاسل دول بقى هعمل ايه؟ هعمل عمود اهو، هاخد لفة معايا الابرة وهدخل كده عادي هنا، شايفين ازاي اهو، هدخل هنا كده عادي بعد غرزة الفي هنا واعمل عمود بمنتهى البساطة. يبقى دي الطريقة اللي بنقفل بيها السطر على طول، وارتفع 3 سلاسل والف الشغل واشتغل فوق كل غرزة في غرزة في في النص بين العمودين هنا كده اهو، بمنتهى البساطة. شايفين ازاي؟ يا رب يكون الدنيا واضحة. طيب كده خلاص، دي الطريقة اللي هكرر بيها بقى لحد ما اجيب ظهر الكارديجان بالطول اللي انا عايزاه. انا بالنسبة لي هعمل كام سطر؟ هعمل 70 ل75 سطر، مش عارفة على حسب المقاس اللي هجربه واشوفه. انا بالنسبة لي العميلة اللي طالبة مني الجاكيت ده عايزاه يكون طوله 95 سنتي، فانا هشتغل سطور اللي تجيب لي الطول اللي هو 95 سنتي بالحتة دي معاها يعني، وهقيسه كده وارجع اقول لكم عملت كام سطر ونكمل شغلنا مع بعض ان شاء الله. خلصت كده، عملت سطور بطول الكارديجان اللي انا عايزاه، وده القطعه اللي هي في الظهر. انا طبعا طويها بس علشان المكان يكفي ان انا اوريها لكم، انما هي اهي مطويه على نصين. دول 72 سطر، عملت 72 سطر بغرزه الفي. تمام. طيب نقيسهم مع بعض. انا كنت قايله لكم ان انا عايزه طول الكارديجان يكون كام؟ 95 سم، صح؟ طيب نقيسهم كده بقى مع بعض، هنلاقيهم كام اهو؟ تقريبا 92 سنتي. انا منقصه عن المقاس اللي انا عايزاه ال 3 سنتي دول، او 2 سنتي، مش يعني ممكن تنقصي 2 او 3 سنتي، لان الخيط بينزل شويه، بيريح في اللبس، بيطول شويه. فلو عايزه المقاس يكون على مقاس مظبوط لازم تنقصي شويه عن المقاس اللي انت عايزاه. تنقصي مثلا سطرين، 3 سطور، 4 سطور، اقصى حاجه يعني 5 سطور، لان الخيط زي ما قلت لكم بيريح، ما بيفضلش على نفس الطول ده، لازم يطول. هو الصوف كده بيمط. طيب دلوقتي هبتدي اشتغل ايه بقى؟ هشتغل الجانبين الامامي. ده كده الظهر اهو على بعضه. ببتدي اقسم بقى، انا معايا دول الغرز دي كام غرزه؟ عدي الغرز اللي معاكي وعلى اساسه هتشتغل. هنسيب 5 غرز بس في النص ونقسم الباقي على الناحيتين. انا معايا 45 غرزه في اهو، بعدهم كده. دول طبعا ماليش دعوه بالعمود ده، من اول هنا كده عدي هتلاقيهم دول انا قاسماهم. هنا 20 غرزه في وهنا 20 غرزة في. هشتغل الجانب ده لوحده، ده هيكون حتة قدام في الكارديجان اللي هتطلع قدامكم على الشاشة دلوقتي هتشوفوها. هي دي الجزئية اللي احنا هنشتغلها دلوقتي مع بعض. تمام. فالمفروض ان انا هشتغل بقى الجانب ده لوحده. طيب انا حاطه الماركر ده ليه؟ انا معلمه دول علشان ما اشتغلهمش، عشان دول اللي هيكونوا من ورا الرقبه. تمام، واضحين دول. طب انا حاطه الماركر ده ليه؟ علشان المفروض ان انا السطور بتاعتي ببتدي السطر ده اللي هي البدايه بتاعتي في الجانب ده، لما اجي اشتغل في الجانب التاني ابتدي العكس. ليه؟ هقول لكم في الاخر، مش هينفع اقول لكم دلوقتي لان الحته دي بتبان بقى بعد شويه، مش هعرف اوصفها لكم دلوقتي ليه انا بعمل كده. هو لازم ان انا ابتدي من عكس بعض، يعني ما ينفعش ابتدي يمين الناحيه دي والناحيه دي كمان ابتديها يمين، لا، لازم يكونوا عكس بعض. دي يمين يبقى دي شمال، دي شمال يبقى دي يمين، وهكذا. واضح كده؟ طيب انا هبتدي اشتغل دلوقتي بقى. هرتفع 3 سلاسل برضه اهو، 1 2 3 بالشكل ده، وهبتدي الف الشغل بتاعي واشتغل فوق كل غرزه في غرزه في اهو، اللي وريتها لكم قبل كده اهي، فوق كل غرزه في غرزه في لغايه ما اوصل للماركر ده وهرجع لكم. وصلت كده لغايه الماركر اهو، اشتغلت اخر غرزه في قبل الماركر. طبعا بين الماركرز دول ما بنشتغلش لان الحته دي زي ما قلت لكم اللي هي تكون قصاد الرقبه. طيب هعمل ايه دلوقتي؟
هاخد لفة مع الإبرة وهاجي على طرف غرزة الفي دي اهي، هدخل هنا واعمل عمود بلف كده، وارتفع 3 سلاسل والف الشغل بتاعي، وهشتغل فوق كل غرزة في غرزة في لغاية ما اجيب طول الجزء الامامي ده يكون زي القطعة اللي ورا دي، وهزود عليه كمان 3 أو 4 سطور. ليه ال3 أو ال4 سطور دول؟ علشان لما البس الكارديجان يبقى مريح، ما يبقاش قالب لورا. انا لو عملت الحتتين دول، الحتة اللي ورا بنفس مقاس الجوانب اللي قدام، هيقلب مني لورا، وهيبقى شكل الحتة اللي هي الطرف بتاعه اللي هو المفروض اللي هيكون زي ده كده، الطرف ده هيكون قايم طالع لورا كده. فاهمين ازاي؟ فاحنا بنعمل ال3 أو 4 سطور دول علشان يبقى مريح بقى، يكون الحته ديت محطوطه على الرقبه كده ونازله مرتاحه، وما يكونش شمر كده، مشمر كده طالع لفوق. انا مش عارفه اشرحها لكم ازاي الصراحه بس هو ده على اخر يعني. المهم ان احنا عاملين هنا 72 سطر، انا هعمل الجانب الامامي ده 75 او 76 سطر، يعني قولوا 76 سطر علشان يديني راحه للبس الكارديجان، ما يبقاش قالب لورا. فاهمين ازاي؟ بس كده. فالمفروض ان انا هشتغل بقى دلوقتي كام سطر؟ 76 سطر، وهرجع لكم علشان نعمل الحته اللي هي الطرف اللي من تحت اللي زي دي. تمام؟ بقى هعمل 76 سطر بغرزه الفي رايح جاي، الجزء الامامي ده لوحده هنا كده رايح جاي، وهرجع لكم. خلصت كده، عملت القطعه الاماميه، الجانب الامامي ده اهو كله للاخر، عملت دول 75 سطر. احنا كنا عاملين ظهر 72، وقلت لكم هنزود 3 او 4 سطور. انا زودت 3 سطور بس، لاني عايزه ايه، واصلا ليه انا عملت الجزء الثاني؟ علشان اوري لكم الحكايه دي. انا بدات زي ما قلت لكم من عند الماركر الاصفر اللي هو في الطرف الثاني عكس السطور بتاعه الجانب ده. علشان ايه بقى؟ علشان انا عايزه عدد السطور ده يبقى نفس عدد السطور ده، وهما الاثنين يتقابلوا هنا، يكون نهايه الخيط في ناحيه اللي هي جوه قدام الجاكيت، مش في الجوانب. يعني عايزه نهايه السطر تكون في الطرف اللي هي ناحيه جوه، ناحيه الرقبه، ناحيه الجانب بتاع الرقبه، مش ناحيه جانب اللي هو الجانب اللي بره ده. تمام؟ فعلشان كده انا ببدا السطرين عكس بعض علشان اعمل الحكايه دي، علشان عايزاهم يبداوا من هنا. ليه برضو؟ علشان هنشتغل دلوقتي الجزء اللي هو ده، فحابه ان انا ابتدي من هنا وادخل على هنا على الطرف ده، وبعد ما اخلص بنفس الخيط من غير ما اقطع ولا اي حاجه، ابتدي اشتغل اقفل الجانب ده واعمل الاكمام. يبقى كده يعتبر الجاكيت او الكارديجان ده قطعه واحده، ما فيهوش اي توصيل ولا اي حاجه، بمنتهى السهوله كده هنعمله مع بعض. بقى واضح كده؟ انا عملت الجانبين الاماميين اهم بنفس عدد السطور، وزي ما قلت لكم انا بدات من هنا ليه. وخلاص دلوقتي هنشتغل بقى مع بعض الجزء اللي هو تحت اللي هو هنا ده، الحته دي، الحته اللي زي دي. هبتدي اشتغل بقى الجزئيه دي. انا كنت عامله في الاول خالص في الحته دي ايه، 15 سلسله بدايه، صح؟ هعمل برضو 15 سلسله في الهواء اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. تمام؟ وبعدين هعمل سلسلة ارتفاع وابتدي اشتغل اول سطر بغرزة الحشو. هسيب سلسلة الارتفاع ماليش دعوة بيها، واروح على اخر سلسلة دي اللي هي رقم 15 واعمل فيها اول غرزة حشو اهو كده. اكملهم كلهم ال 15 سلسلة بغرزة الحشو. دي اخر غرزة اهي، هعملها كمان. طيب هقفل السطر ازاي؟ هقلب دي كده معايا، هاجي في قلب غرزة الفي دي في النص كده، ادخل واسحب الخيط واخرجه من اللفة اللي معايا على الابرة كمان بمنزلقة بالشكل ده. تمام؟ وبعدين اروح على راس العمود التاني في غرزة الفي هنا فوقه على طول فوق العمود، واعمل كمان منزلقة.
فانا قفلت السطر اللي هو اللي انا اشتغلته ده في غرزة الفي، وارتفعت للسطر التاني بمنزلقة برضو في غرزة العمود اللي هي بنفس غرزة الفي اللي انا عاملاها، اللي انا اشتغلت جواها. واضح كده؟ وبعدين هلف الشغل. طبعا الغرزتين دول ماليش دعوة بيهم، المنزلقتين دول ماليش دعوة بيهم. هروح على اخر غرزة حشو دي واشتغل فيها حشو في اللفة الخلفية اهو. واضح كده؟ شايفين ازاي؟ الاتنين المنزلقة دول ماليش دعوة بيهم. اروح هنا واعمل حشو في اللفة الخلفية اهو، اللي وراها حشو في اللفة الخلفية، واكمل بنفس الطريقة حشو في اللفة الخلفية لغاية اخر غرزة في السطر، بس اعملها حشو مش حشو في اللفة الخلفية. تمام. خدي بالك من العدد كل فترة. عدي الغرز دي انها تكون 15 غرزة، عشان ممكن ما تنتبهيش وتزودي غرزة ولا حاجة تشتغليها في غرزة من غرز المنزلقة دي من غير ما تاخدي بالك. فعدي الغرز كل شوية وتأكدي انك ماشية صح، انهم 15 غرزة حشو في اللفة الخلفية اهو. اخر غرزة اهي هعملها حشو، مش حشو في اللفة الخلفية اهي، فوق اللفتين كاملين الاتنين، مش على لفة واحدة. واضح اهو. يبقى الغرزة الأخيرة بس بعملها حشو، وهرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي. ممكن نعمل كده بس اهو، سيب سلسلة الارتفاع واروح على الغرزة الأخيرة الحشو، اعمل فيها حشو في اللفة الخلفية، وهكرر بنفس الطريقة حشو في اللفة الخلفية لغاية ما انزل تحت، اقفلها بنفس الطريقة. اعملها معاكم كمان مرة المرة دي علشان تكون الطريقة واضحة جدا مفيهاش اي مشاكل. انا اسفه لو بطول عليكم، بس يعني بحاول اني اوضح كل حاجه عشان مفيش حاجه تفوت حد، حتى لو حد مبتدئ يعني يعرف يعمل باذن الله بمنتهى السهوله. دي اخر غرزه اهي، اعملها حشو في اللفه الخلفيه برضو عادي اهو. تمام. وبعدين هعمل ايه دلوقتي؟ هنزل على غرزه الفي اللي عليها الدور في النص هنا كده، واعمل منزلقه اقفل بيها السطر، وفوق العمود بتاع غرزة الفي ده اعمل كمان منزلقة ارتفع بيها للسطر اللي بعده، والف الشغل بتاعي اهو. اسيب غرزتين المنزلقة دول ما اشتغلش فيهم، واروح على غرزة الحشو في اللفة الخلفية دي اشتغل فوقها ايه حشو في اللفة الخلفية، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية الحتة دي كده. وانا عملتها كلها ارجع لكم بقى نشوف هنعمل ايه بعد كده. خلصت كده الطرف ده اهو بالطريقه اللي قلت لكم عليها بغرزه الحشو في اللفه الخلفيه. طيب دلوقتي هبتدي اشتغل ايه بقى؟ هشتغل بنفس طرف الخيط وانا شغاله كده. انا هنا فين؟ في الناحيه اللي هي الطويله اللي هتوديني للطرف اللي هو التاني اللي زي ده اهو. شايفين ازاي؟ ده الجانب اللي هو يبقى فيه الكم وتحت الباط والكلام ده. هشتغل ازاي بقى فيه؟ هقفله الاول بغرزة الحشو. ازاي؟ فوق الاعمدة وسلاسل الارتفاع اللي هي في الجانب دي كلها هقفلها بغرز الحشو بمنتهى البساطة. فوق كل عمود او سلاسل ارتفاع زي دي كده هدخل واعمل 2 غرزة حشو، 1 2. العمود اللي بعد كده اهو 1 2 غرزة حشو. الارتفاع اللي بعد كده 1 2 غرزة حشو، وهكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما ايه اقفل دي كلها كده اهي اهي، واوصل للطرف التاني ده. هشتغل هنا غرز حشو عادية، هوصل لحد هنا وارجع لكم اقول لكم هنعمل ايه بعد كده. في حاجة نسيت اقولها لكم، لازم تاخدي بالك انك تريحي ايدك في الشغل، ما تشديش ايدك علشان ما يبقاش مكشكش معاكي. بصوا ازاي انا بشتغل بمنتهى الراحة اهو،
مش شادة خالص. يعني لو شديتي وعصرتي الشغل كده بالشكل ده كده هيبقى ملموم معاكي من الجنب ويبقى شكله مش حلو خالص. لا ما نعملش كده. لا نريح ايدينا خالص في غرز الحشو دي اهو. وانا مريحه ايدي خالص. شايفين ازاي؟ ما فيهاش اي كشكشه. وبصي انت اشتغلي وانت شغاله افردي كده، لو لقيتها مفروده معاكي تمام، ملمومه لا ريحي ايدك. تمام. كملهم بقى زي ما قلت لكم لغايه ما اوصل للطرف التاني وارجع لكم. خلصت كده تقفيل الجانب كله بغرزه الحشو اهو. زي ما احنا شايفين كده لفيتها كلها لغايه ما وصلت للطرف التاني. تمام. دلوقتي الخطوه اللي عليها الدور هنعمل ايه؟ هنقفل دول على بعض. ازاي؟ اهو. ده الطرف اللي فيه الخيط اهو. ماشي. باجي على الطرف التاني في اول غرزة كده وادخل بالشكل ده واسحب الخيط ده اهو كده واخرجه من هنا واقفل عليهم بسلسلة بالشكل ده. انا كده شبكتهم في بعضها. هبتدي بقى ايه اقفلهم مع بعض. ازاي؟ هاجي على الغرزة اللي قدامي دي اهي، اللفة اللي قدامي بتاع الغرزة. شايفين ازاي؟ الغرزة اهي ليها لفتين، لفة دي ولفة ورا. هاجي في اللفة اللي قدامي دي وادخل، واجي على الناحية التانية اللفة اللي ورا الخلفية ادخل فيها. تمام. واسحب الخيط واخرجه من كل اللفات بمنزلقة بالشكل ده. تاني الغرزة اللي وراها اللفة اللي قدامي ادخل فيها مع اللفة الخلفية للغرزة اللي قصادها اهي، واعمل منزلقة. تمام. اللي بعد كده نفس الشيء بقى اهو. بشتغل بالراحة جدا عشان يكون واضح. يا رب يكون واضح اهو. خدي بالك ما تشديش ايدك، رخي ايدك في الشغل. ده شكل التقفيل بتاعها جميل جدا زي ما احنا شايفين. كمل بنفس الطريقة بقى دي لغاية ما اوصل لمقاس الكم اللي انا عايزاه. انا بالنسبة لي العميلة حابة ان الكم يكون واسع، فهسيب يعني مثلا شبر وحتة كده. يعني نقول مثلا كام سنتي؟ تقريبا كده 25 سنتي. هسيب 25 سنتي من الجانبين مع بعض طبعا. مش هقفلهم علشان هي حابة ان الكم يكون كبير ومنفوش. فهقفل بقى الجزئية دي كده لغاية ما اوصل اني اسيب هنا 25 سنتي بس للكم. هقفل لحد عندهم وارجع لكم عشان هنعمل الكم على طول بنفس الشغل كده واحنا شغالين كله قطعة واحدة. خلصت كده تقفيل الجانب ده اهو، ووصلت للمكان اللي هعمل فيه الكم المقاس اللي انا عايزاه اهو. اوريهولكوا برضو 25 سنتي سايباهم مش قافلاهم اهو. دول للكم علشان انا عايزاه واسع. لو عايزه الكم مش واسع هتنقصي عن كده زي ما تحبي. خصوصا ان ده اصلا نظام اوفر سايز فهيبقى نازل على الكتف. ف يعني المفروض ان هو هيبتدي الكم بتاعه هيبتدي من اول هنا فوق الكوع على طول، او تحت الكوع كمان مش عارفه بصراحه. فايه المفروض دلوقتي هنشتغل بقى في الكم. هنشتغله ازاي؟ المفروض الاول قبل ما نشتغل الكم عدي الغرز دي علشان لما تيجي تشتغلي الكم التاني تعملي حسابك انك تسيبي نفس عدد الغرز بالظبط عشان يديلك نفس اتساع الكم. اعدهم بقى علشان ما انساش انا كمان. واحد اتنين 78 79 80 81 82 82
82 غرزة. دول 82 غرزة حشو. نعرف الرقم ده بقى علشان في الكم التاني نبقى نعمل نفس العدد بالظبط. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ الغرزة الأخيرة اللي أنا عاملاها دي هفكها وهعملها حشو على الغرزة كاملة. اهو مش انا كنت بدخل في اللفة دي مع اللفة اللي ورا، لا هدخل كده تحتهم كلهم علشان تبقى ايه متماسكة، واعملها حشو بالشكل ده كده. هرتفع سلسلة في نفس المكان، هنزل واعمل غرزة حشو اهي، وكمان سلسلة وكمان سلسلة. تمام. واخد لفة معايا على الابرة وانزل في نفس المكان واعمل عمود بلفة، وابقى انا كده عملت اول غرزة في السطر. واضح كده؟ طيب هشتغل ايه دلوقتي؟ هفوت 1 2 في الغرزة التالتة، هاخد لفة معايا على الابرة وانزل فيها واعمل، عايزة اجي بس على التصوير يبقى واضح تاني اهو. اسيب 1 2 في الغرزة التالتة، اخد لفة معايا على الابرة وادخل في الغرزة التالتة واعمل عمود بلف، مسافة سلسلة في نفس المكان، انزل واعمل كمان عمود بلف، اخد لفة معايا الابرة 1 2 الغرزة التالتة، عمود بلفة، مسافة سلسلة في نفس المكان، كمان عمود بلف، اخد لفة معايا على الابرة، اسيب 1 2 التالتة ادخل فيها عمود بلفة، مسافة سلسلة، كمان عمود بلفة في نفس المكان. اكمل بنفس الشكل ده لغاية ما الف الكم وارجع لاول غرزة كنت عاملاها دي. ارجع لكم نقفل السطر ونشوف هنقفله ازاي مع بعض. وصلت كده لاول غرزة كنت عاملاها في السطر اهي. السطر كده خلص معايا اهو، اول سطر في الاكمام. هعمل ايه؟ هدخل في غرزة الفي اللي انا كنت عاملاها في الاول دي، هدخل هنا كده في النص واسحب الخيط واخرجه واقفل بمنزلقة، واقفل عليها بسلسلة كده علشان ابقى كده قفلت السطر بتاعي. ارتفع للسطر الجديد ازاي؟ ودي الطريقة اللي هنشتغل بيها كل ارتفاع الاكمام بمنتهى البساطة وما بتبانش خالص، بتبقى جميلة. هدخل كده في غرزة الفي واعمل غرزة حشو وسلسلة، دول كأنهم عمود من أعمدة غرزة الفي اللي هي دي. تمام. واعمل بقى المسافة السلسلة اللي بين العمودين، واخد لفة مع الإبرة وانزل تاني في نفس المكان واعمل كمان عمود. ودي كده خلصت معايا غرزة الفي الأولانية في السطر. اروح على الغرزة اللي وراها واعمل فوق كل غرزة في غرزة في بمنتهى البساطة اهو. يبقى عرفنا كده الطريقة اللي بنقفل بيها السطر ونرتفع للسطر اللي بعده بالشكل ده كده. طيب هعمل كام سطر علشان اجيب الكم بتاعي؟ المفروض انك بتجربي تقيسي الكارديجان تلبسيه، تدخلي كده اهو توصليه لحد اللي هي العظمه بتاعه التركوه. انا مش عارفه اجيبها لكم في التصوير. المهم ان انا موصلاه كده لحد العظمه بتاعه التركوه اللي هي العظمه بتاعه الرقبه يعني اهو. باقي بقى معايا الحته دي، قيسيها. ممكن تقيسيها بالمزوره، ممكن تجربي كل شويه عادي. انا بالنسبه لي علشان انا عامله واحد قبل كده انا عارفه هعمل كام سطر. انا بالنسبه لي هحتاج تقريبا اعمل 28 سطر بالكتير قوي، 29 سطر هيجيب لي معايا الكم، لاني لسه هعمل له اسوره صغيره هنا كده نلم بقى الكم ويبقى شكله حلو كده. اعملهم وارجع لكم نشوف هنعمل ايه بعد كده بقى في تضييق الكم من تحت والاسوره بتاعته. خلاص كده عملت سطور بطول الكم اللي انا عايزاه دول لغايه هنا البدايه يعني 28 سطر. نقسم مع بعض اهو. اول هنا 31 ونص او 32 سنتي، سطور بطول 32 سنتي. ليه بقى؟ طبعا ده قصير جدا، بس في جزء كبير من الكتف ده هيدخل معانا لان هو المفروض ان هو مقاسه واسع. فاحنا لو قسنا من اول هنا مثلا، المفروض نقيس من اول هنا، ده هيكون طول الكم. هو بصي المفروض ان انت بتلبسي الجاكيت كده بالشكل ده كده. انا لابساه اهو لغايه فوق عند الرقبه، عندي واصل لعند الرقبه.
وبعمل السطور بطول الكم اللي انا عايزاه. شايفين لحد هنا؟ لسه طبعا هعمل الاسوره هترفعه لي شويه، فمش هيبقى على قد الطول كده بالظبط، ده غير انه لسه برده مع الاستخدام هيطول شويه. فانا بالنسبه لي هو ده المقاس اللي انا عاملاه لغايه هنا، ده طول الكم اهو. شايفين ازاي؟ هنعمل بقى سطور بالمقاس ده، وانت لابساها كده شوفي السطور اللي انت عايزاها والطول اللي انت عايزاه واعمليها. طيب دلوقتي بقى هنبتدي نعمل ايه. انا عملت ال الكم بتاعي واسع، فهوريلكم طريقة اللي انا هضيق بيها الكم ازاي. اهو انا قافلة السطر هنا بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين. هبتدي ارتفع سلسلة بالشكل ده، في نفس المكان هنزل واعمل غرزة حشو اهي. تمام. وبعدين هروح جوه غرزة الفي اللي عليها الدور دي على طول واعمل فيها غرزة حشو اهو. وبعدين هروح على غرزة الفي اللي وراها واعمل فيها غرزة حشو اهو. غرزة الفي اللي وراها واعمل فيها غرزة حشو بالشكل ده كده. شايفين ازاي؟ ده هيخليني اصغر المقاس ده. طب لو انت عامله الكم اضيق من كده، ما تعملي مثلا آه غرزة في غرزة واحدة منهم اعملي فيها غرزة حشو، وبين الغرزتين اعملي كمان غرزة حشو بالشكل ده، علشان ما يكونش المقاس يضيق معاكي زيادة عن اللزوم. انا بالنسبة للمقاس اللي انا عاملاه هعمل غرزة حشو واحدة في غرزة الفي دي على طول، وده هيجيب لي مقاس المعصم اللي انا عايزاه. هكمل بالشكل ده كده، في كل غرزة في اعمل غرزة حشو علشان تتكشكش معايا بالشكل ده وتصغر زي ما احنا شايفين كده. تمام. هكملهم للاخر وهرجع لكم. خلصت كده السطر بالطريقة اللي قلت لكم عليها، وده الشكل معايا. شايفين لم ازاي؟ كده وصلت للمقاس اللي انا عايزاه، ولسه هعمل غرز البليسيه هتلمه اكتر من كده شويه، بس عشان يبقى ايه مريح في اللبس، ما يبقاش ماسك على الايد ويوجع يعني في اللبس. طيب انا واصله دلوقتي لنهايه السطر دي، اول غرزه حشو كنت عاملاها اهي. هبتدي اقفل السطر هنا كده في اول غرزه حشو كنت عاملاها، اسحب الخيط واخرجه، واخرجه من اللفه اللي معايا على الابره بالشكل ده كمان. وهرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وابتدي اشتغل فوق كل غرزه حشو من دول عمود بلف اهو. اخد لفه معايا على الابره، وهروح على غرزة الحشو اللي قدامي على طول اول واحدة، اسحب الخيط واخرجه واعمل اول عمود بلف اللي وراها اهو. فوق كل غرزة حشو من اللي عملتهم هعمل غرزة عمود بلف اهو. هكمل بالشكل ده كده لغاية ما اوصل لنهاية السطر وهرجع لكم. وصلت كده لنهاية السطر بغرزة العمود بلفة زي ما قلت لكم اهو. ده الشكل معايا. ودلوقتي هنقفل السطر في اول عمود. سلاسل الارتفاع دي اللي كنا عاملينها ازاي؟ ادخل كده بمنتهى البساطة في الحتة دي كده. شايفين ازاي اهو؟ مش في غرز، في المسافة اللي بين السلاسل والعمود، واسحب الخيط واخرجه بالشكل ده كده، واقفل بمنزلقة وارتفع 3 سلاسل اهو. دول هعتبرهم اول عمود خلفي. المفروض ان احنا هنعمل الكم بليسيه 2 عمود امامي و2 عمود خلفي. تمام. سلاسل الارتفاع دي بعتبرها عمود خلفي، وهعمل كمان عمود خلفي جنبها اللي هو ازاي؟ اخد لفة معانا الابرة وادخل كده ورا العمود اللي عليه الدور بالشكل ده. شايفين ازاي اهو؟ تاني اخد لفة معايا على الابرة وادخل من ورا كده واسحب الخيط واخرجه واعمل عمود بلف. ده العمود الخلفي، والسلاسل الارتفاع دي محسوبة عمود خلفي. دلوقتي هنعمل ايه؟ الاتنين العمود الامامي. اخد لفة معايا الابرة، ومش هدخل بقى من ورا، لا هدخل من قدام كده، واسحب الخيط واخرجه واعمل عمود بلف. لف معايا الابرة تاني واروح على العمود اللي جنبه من قدام برضو كده، اسحب الخيط واخرجه واعمل عمود بلف. يبقى انا كده عملت 2 عمود خلفي و2 عمود امامي. وهكرر لفه معانا الابره واعمل عمود خلفي اهو. وكمان عمود خلفي بالشكل ده. لف معايا الابره واعمل 2 عمود امامي
واحد، وكمان عمود امامي، وهكرر بالشكل ده. 2 عمود امامي، 2 عمود خلفي، 2 عمود امامي، 2 عمود خلفي، لحد ما اوصل لهنا وهرجع لكم. خلصت كده، وصلت لنهاية السطر. 2 عمود امامي و2 عمود خلفي، اللي هي غرزة البليسيه اللي احنا عاملينها مع بعض دي. سبحان الله العدد جه معايا مظبوط. انه المفروض الغرز اللي عليها الدور هي العمود الخلفي، وانا كنت عامله هنا عمود امامي. فحتى لو ما جاتش مظبوطه مش مشكله، هو كده كده تبقى تحت البط، فمش هتبقى باينه اصلا يعني، فعادي. دلوقتي هعمل ايه؟ هدخل هنا بين العمودين دول كده واقفل السطر، اسحب الخيط واخرجه، واخرجه بمنزلقه بالشكل ده كده. تمام. وبعدين هرتفع 3 سلسله، واعتبرهم دول ايه؟ اول عمود خلفي. وهشتغل فوق كل عمود امامي عمود امامي، وفوق كل عمود خلفي عمود خلفي. تمام. اهو هاخد لفه معايا الابره، لا قدامي دلوقتي ايه؟ عمود خلفي، يبقى هدخل من ورا واعمل عمود خلفي. بعدين دلوقتي العمود الامامي، هدخل من قدام اهو واعمل عمود امامي. اللي بعدها برضو عمود امامي، ادخل من قدام واعمل عمود امامي. بعدين دلوقتي عمود خلفي، اخد لفه معايا الابره وادخل واعمل عمود خلفي. هكرر بقى فوق كل عمود امامي عمود امامي، وفوق كل عمود خلفي عمود خلفي. اكرر بالشكل ده لغايه ما اوصل لمقاس الاسوره اللي انا عايزاه وارجع له. خلصت كده، عملت السطور بطول الاسوره اللي انا عايزاها. دول 5 سطور بغرزه البليسيه بعد السطر الاولاني، يعني اللي هو السطر العمودي الاولاني اللي هو كان تاسيس لغرزه البليسيه. كلهم على بعضهم 6 سطور. تمام. ده بالنسبه لي كافي. لو عايزه تعملي زيي تمام، تطولي تقصري انتي براحتك. انا هوريهولك دلوقتي برضو على الايد بيبقى عامل ازاي. دلوقتي هقفل بس السطر الاول في اول غرزه عمود، ماليش دعوه بسلاسل الارتفاع دي، مش هاجي يمها. هروح على اول عمود خلفي اللي كنت عاملاه ده، اسحب الخيط واخرجه من اللفه اللي معايا الابره كمان، واقفل بمنزلقه كده، وهقص الخيط واسحبه واخرجه، وهبقى انضفه بقى بابره التنظيف واثبته كويس. تمام. اوريهولكم بقى في اللبس بيكون شكله عامل ازاي. الشكل ده كده مقاس مظبوط جدا وجميل اهو، مبحبح، مش زانق على الايد يزهق، جميل جدا. طيب دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ انا عملت الجانب التاني هو كمان. المفروض انت هتعملي بقى الجانب التاني بنفس الطريقه، نفس الطريقه بالظبط. قفلت بيها الناحيه التانيه وعملت الكم التاني، وده شكل الكارديجان معايا اهو. باقي بس الجزء اللي هو القدام ده. بس عايزه اقولك على حاجه تاخدي بالك منها الاول. وانت بتشتغلي وانت بتقفلي الجوانب، انتبهي ان يكون الناحيه دي زي الناحيه دي في نفس الاتجاه، علشان هما مش زي بعض من الناحيتين. فلو ما خدتيش بالك ممكن تعملي واحده كده وواحده كده، وده طبعا مش نفس الشكل. خدي بالك ان ال يكونوا في اتجاه واحد، يعني يكونوا اما دول هو كده كده وشه زي ظهره، ينفع يتلبس على الناحيتين مفيش اي اختلاف. تمام. بس يكونوا الناحيه دي زي دي في اتجاه واحد، زي ما احنا شايفين كده اهو، في اتجاه واحد. نقلب يكونوا من جوه برضو الناحيتين شكل بعض اهو، في اتجاه واحد برضو اهو. شايفين ازاي المكان ده نفس شكل المكان ده بالظبط اهو. ده هو ده، ومن الناحية التانية من بره نفس الشكل. تمام. حبيت انبه عليكم في الموضوع ده علشان يطلع معاكم مظبوط، ما يبقاش جنب وجنب، ما يبقاش جنب بالشكل ده وجنب التاني بالشكل التاني. هي يمكن ما تبانش، بس لا، الافضل ان يكون شغلنا مظبوط وزي بعضه. طيب دلوقتي بقى هنبتدي نعمل ايه؟ الحتة اللي هي من قدام، اللي هي اللي بتبقى عاملة زي المرد دي، هنعملها ازاي؟ ندخل من اي جانب من دول، ده او ده مش فارقة، وهنبتدي نقفل. نجيب بس طرف الخيط الاول، خلينا ناخد الجانب ده اهو، بحيث ان تبقى الغرز ايه قدامنا كده ماشيه وشها يعني. هنا هجيب طرف الخيط اهو، راحت فين اهي. هجيب طرف الخيط اهو، واجي من هنا
من تحت كده. دي اول غرزة معايا تحت خالص اهي. اسحب الخيط واخرجه واقفل بسلسلة بالشكل ده، واخد الطرف ده اشتغل عليه علشان اداريه معايا وانا شغالة. فوق كل غرزة من دول بقى هعمل ايه؟ غرزة حشو اهو، قصاد غرز اللي هي الحشو في اللفة الخلفية دي هعمل غرز حشو اهو. كمل. خلصت الحتة اللي هي بتاعة الحشو في اللفة الخلفية، عملت قصادها غرز حشو بالشكل ده كده، وانا واخدة طرف الخيط معايا بشتغل عليه. وصلت بقى هنا ايه للحتت اللي هي في الجوانب دي، اللي هي مرة عمود ومرة سلاسل ارتفاع. هعمل ايه في كل واحدة من دول؟ هعمل 2 غرزة حشو اهو. هدخل كده اسحب الخيط واخرجه واعمل غرزة حشو تاني اهو. اروح على الارتفاع اللي بعد كده اعمل فوق 2 غرزة حشو، 1 2. الارتفاع اللي بعده واعمل 2 غرزة حشو، واكمل بالشكل ده لغاية ما اقفل الحتة دي كده كلها اهو، واوصل لحد الرقبة دي كمان، اعدي هناك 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 لغاية ما اوصل للطرف التاني ده بنفس الطريقة. اعملهم وارجع لكم. خلصت كده، قفلت الطرف كله بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين اهو. وصلت للناحية التانية. دلوقتي هبتدي اشتغل اعمدة بقى. هرتفع 3 سلسلة اهو، وهلف وابتدي اشتغل فوق كل غرزة حشو من دول عمود بلف اهو. خد لفة معايا الابرة وهروح على الغرزة اللي عليها الدور هنا، دول انا هعتبرهم كأنهم عمود. فهروح على الغرزة اللي بعدها كده واشتغل اول عمود. فوق كل غرزة حشو من دول بقى هعمل ايه؟ عمود زي ما احنا شايفين كده اهو. اكمل لغاية ما اوصل للطرف التاني هنا وارجع لكم. خلصت كده، وصلت للطرف التاني بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. انا لفيت الشغل عشان هنبتدي نشتغل السطر التاني. بس كده انا عاملة اهو كل الجزئية دي كده عملتها عمود بلف. دلوقتي هرتفع 3 سلسلة اهو. واضح؟ كنت عاملة سلسلة انا قبلها، دول 3 سلاسل. وهبتدي اعمل غرزة بليسيه زي اللي عملتها في الاكمام، 2 عمود امامي و2 عمود خلفي. باخد لفة معايا على الابرة بالشكل ده كده، وهروح على العمود اللي عليه الدور من ورا كده، ادخل واسحب الخيط واخرجه واعمل عمود خلفي بالشكل ده. وبعدين اخد لفه معايا الابره واعمل عمود امامي تاني، كمان عمود امامي اهو. وبعدين 2 عمود خلفي ادخل من ورا كده اهو. كمان عمود خلفي، وبعدين 2 عمود امامي، اكمل بالشكل ده 2 عمود امامي و2 عمود خلفي لغايه ما اوصل للطرف التاني. وهكمل بقى اعمل سطور بعرض المرد اللي انا عايزاه. انا بالنسبه لي هعمل زي الاكمام بالظبط، هعمل نفس عدد السطور ده هعمله هنا، اللي هو 5 سطور كمان بغرزه البليسيه. وارجع لكم نشوف بقى. هنركب بس اللوجو وخلاص، ويبقى كده الكارديجان بتاعنا خلص. خلصت كده، عملت سطور بغرزة البليسيه 2 عمود امامي و2 عمود خلفي بالشكل ده. انا عملت 4 سطور بس، وده حسيت انه كده كفايه. وركبت اللوجو خياطه بنفس الخيط اللي انا شغاله بيه اهو بمنتهى البساطه. حابين تحطوا تحطوا، ما تحطوش ما تحطوش. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى ان يكون عجبكم واستفدتم منه. لا تنسوني من صالح دعائكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.